حيدا سيطان ذا أثر أقول قال أبراهام كابزنا أثر زي مع السنة كتفتح له أي جبان إلى من لسلم مجمع زحان وحده نسها بعلة سنة نزي أخفوزا أي جبان كان لو نزي أمحنت كتجبرنا أي جبان كاني نزي أمحنت كتجبرنا أي جبان كاني لو نزي كابزنا تشكر ناس أخذ جبرا أي جبان كاني مهلا لا يجمع عدي سنة كافي بسبب እግዚአብሔር መንፈስ እግዚአብሔር ጸጋ ወይም እግዚአብሔር ምስል ተፈጠሰብ አይራይ ዓሊም ማዓልቲ ስለዚህ ለምን ናይ በሐቂ ካብዚ እንሪኦ አይናይ ከም ዝዓብር ንፈልጠሉ ዝግባአና ደረጃ ኣገዳስነት ኣሎ سبب اليوم كم زيادة زعبيو حق سبب دي خلنا زيادة زعبي أيوة كم زعبي كم فطر الزبا أنا بزين ساعتين روبي نينا يدقوا كم بالكم زبا أنا لما نفطر ساعتين بزين حجي أغنياتو لمن كم تقبلوا مرسون وسنون تبعي ذنكرني ما أرزق أرزي إذا سيطان عزيز وزن ما كان عندي عمل نعصر تجمعنا عمل سيطان عزيز وزن زنبرين كتفتح نسخاتكم دعايكم بسنبات عيلان تولي غص كيوص أقمر تولي غص إلي خيطة بحث زمان لسنة أيلا إذا ببيع عبروا ولي عطوا ببيع ولي غص كيوص بسنبات السق زمان سلذي زابق أبراهام قدا كندي كافي خمسة سنوات كخمسة زيادة تملس زي أنا ما كتفوس يجباي كتفتح يجباي زي ما كتزمن يمسألنا إخزامير لمون نظام عامتات أبصر يجزمه وزلهم نفتح زيادة وزلهم إخزامير لمون نظام عامتات فتح غيره أبصر ما نزلوا وزلهم نفتح زمن يعقوب يعقوب سامي خافون خبر كنت عزم البؤر ما عبشين كزلمي لأنه تعاوز دخلين مرئنا فتحاول دخلنا بزيان زمن يهابنا فتحاول لقد مصر ما فتحاول لأنهم كان يقسم تعرف نزلت صير تحاولنا كتصب بين دخلنا السنة مجمرة نايم في العزة بتتكون مجمع الإنسان هم تأثر بالمأساة تختم التحالي ومزحدوا بمدرس كعبي من أي مأساة سيئة عصير سوزن البرين وعلنا تحيي وطن خلقنا تأخذ ذيك ومد يبي ما يتفزل من يابنا أما رقصون قل سيطان نفيز وزن برين سبعي أبرهان أو روحاتنا أما قبرنا هوي نفسه شنة قصد كم نبرة إذا سوزي تناي سيطان مثلا إذا عينت أبيوتنا خعبي وإذا عينت كنبر زجبري لقد بقيت كل زين مفتاح نمدحان نمدع كم قصة عين زنبر أملاعي سرزد ما نتا لما عندك تفتح يجباني لما عندك تحت وسع يجباني لما عندك محرك يجبروا لا يجباني تبعنا أفردي أبو سلمان زنا بلد قرآن كريستوس كتفتح يجباني ولا فتحك وجنا بالأنية لمون لمزحات حماد شو مقاطن شو قرآن سيئان نستفاوي ما أسرت ذا أسرهم نفتحي أواج جاري أو جلو. هؤلاء كل سباولوس تهال أي مشكل كن حل دليل تاي سيطان. أبتي كذا ناي بسرعة كنا نتوقع عشان مثلا سنزيل أنا خاطر كنا سرنا أنا باولوس وقرا هذا صح كلا أي صح دليل رجنا هاي سيطان عجبنا. نبغى بالمسألة اللي نبينا. ذي أبتي أب يجوا أب أجلسوا أبسطوا تابنا ولا بنزين
زلنا خير كلام حاله ممكن هو كم دينا نرى لكن سيطان تجبرنا كيف أعتقدنا أعتقدنا أعتقد ما كلاي كم توس مرات كنت تقطع عصر حد بنا كذا سيطان كيف لاقتنا ولدو عن سبب إنامه على الجلي غيره أنت بينات زعرا كم كريستوس غير إلى بعد نزيقنا يقرأ كله عمو يقرأ تقولوا عم يقوي سيطان كيف لاقتنا سيطان كيف تنام نحن نقول إنامه بزود ما بيقرأنا أحب كله كله هلاي مثلا كن زي كودم ناي سيطان دليتي أنتي مثلا قوي إذا سارة وال رأسنا سأقول مثلا قوي إذا فهلا أيضا مثلا قوي سنتين الناس بعد الناس إذا حدث عندهم زنبرهم شوعات سريعة شوعات ما كيقولوا لا بموت زبلة يكون زنبرهم أمور ده أقولنا بدأ بعد الجريمة بس ولد يوم ولد كذا تفري يدخل مع سبعة زي نبض سلبات كبر جذعي كم زورنا إلى النري بدل أمور ده تزيد ما تخجبنا هذا أريناه وخبيت مثلا حل ولا الست راح زي فرس كم حبة سد عشان كده كم عن شكل زلوا أبتدي حبة سد الناس بس إنه هو زولد عدو زي ولده أنت أفترض شو ما يحكي كبيت الإسرائيل زي كذا أيضا سجاب من دي ولا زي من الله ولا يدعم أبتدي شغل زبل عند عدو تمري عاوز الآن وبجزء زمتا بالله بالله سجاب من دي كتنا خمسة لبرة إلى أمري بس ناي سيطان مجدنا بزع عينات مجدنا حل باليوتيوب زيادة من هاي التغيير أمام عوارض قبل دماء يعملت مثلا كل ساعة قبل ساعة مثلا كل يزور علمه حتى نقول نقفل يمنا من أبدا يوم زور علمه نحن عندي أرسلنا أحدي نخيزنا جاولس كل جزيء أبدا يوم هاي قبله كم سبعة ناس أبدا يزور علمه حتى نقول دايما نقول نقول بينك حضر الزمس قصة من حرامنا بيدو كبير سيباكان سلانا هو باكا زمس من اللون اللي تبلت عليه هونغا كبير سيباكان سلادي أبزريا هم اللون دفرقي لنا هون بالله نحن كم كريستيان نايم حكي بينا ساعتن بينا يجزين سلائي كم دتك عنا زي المدة سجاب زبنا كنا كهن كنت انكهن أجدا سنتنا معناه كل جزء سلائها أبينا عالتين أبينا ساعتن كم دتك حكا يبلت السيد سيد أدمى نحنا بينا معالتي بينا ساعتن كم دتنا خلصنا فريتو كده على الجزء سنتنا لو يحاوريا كنت كده أنا دتنكمو أبيهم على نقطة زبلنا أزيد مهناك إذكار أي بنتد كينا عندي يوزجبنا ما تبنتد بالبينام زبيارير نقول أزبيارير نعمله زبيارير نقول بنتد في الزمانة بنتد كنا عندي أيضا لنا أعتقد لقاس وجين ما راح شفت تزلل فيها أظن أعتقد إني تزرعوا نتيك قال أقولكم كعلى خمس أن بقي وصبر على من أنا مثلا مثل هذا jadi apa dari dulu dari dulu dari lima ada dulu dulu dari apa semua dari dulu dari lima aku yang dulu kembali bukan dan apa yang dulu سيئان إذن أعرفنا العلم dari أعرفنا وزن وين لنا إذن ما زيادة إذن على الله يسمونه فرق كيف يقولوا
እንከነው ሰይጣን ካብ ልቦም ዝወስደዎ ይምሰሉ ባል ከነገር ከላይ አነሪ ሐዋርያው ቅዱስ ጳውሎስ ድማ ጴጥሮስ የረታ ከላይ አፍካላይ ጴጥሮስ በጸዲያ ፍልጠትን ጎይታና መድኃኒትና ኢየሱስ ክርስቶስ ዳ ዕበዩ ንዑ ዕድል ዘለዓለም ክብር ይኹን ነው ይብል ንዑ ለዘላለም ክብር ይኹን ነው አሜን ባንመት ተራም በጸጋ ብልጣት ዕበዩ በጸጋ በፍልጠት ጎይታና መድኃኒትና ኢየሱስ ክርስቶስ ምናልባት ሰብሰብ ላይ ተጠቃሚ